هادو بناتي كيسميوهم كرات الطاقة اولا حبوب الطاقه، وحتى انا كنقول لهم فعلا راني جايباهم من العالم ديال دراغون بول. اشنو كندير في هاد الكويرات هادو؟ كندير المكسرات اللي ما كيبغيوش ياكلوهم ليا نهائيا، الكركاع، اللوز وزنجلان وكاوكاو. هاد ثلاثة ديال الحويجات ما كياكلوهمش نهائيا. الزبيب كياكلوه، التمر كياكلوه، هادشي علاش ما ضفتوش. قبضت هاد ثلاثة زلافه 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 زلافه، حمرتهم. كاوكاو استعملت الاحمر، خليته بالقشره ديالو. ملي حمرتهم واحد شوية طحنتهم مزيان، خلطتهم باليد ديالي، زدت واحد جوج ديال vanille باش يحيدوا ديك النسمه ديال الزنجلان لحقاش ما كيحملوهش، وخلطتهم بالعسل حر. درت راس المعلقة ديال القرفه وشوية ديال الملحة فقط والعسل، ما زدت حتى شي اضافات وحدين اخرين. كاين اللي كيطحن البسكوي وكيخلطوا معاهم. انا بغيت نخليهم طبيعيين زوينين، فيهم فقط المكسرات والفوائد ديال المكسرات. من بعد ما خلطتهم كنديرهم على شكل كرات. ممكن نتوما تستعملوا هذا السيليكون كيف ما كتشوفوه، كديروا فيه الشكلاط، كديروا فيه هذيك الحبيبة وكتعاودوا تغطيوه بالشكلاط. انا بغيت نخليهم في هذاك الشكل ديال حبوب الطاقة ولا كرات الطاقة. كنخدم بالشكلاط كالا، الا كان اكبيل كيكون افضل. كالا ما بيهش حتى هو كيدوب زوين، وماشي ضروري اننا نديروا فيه بزاف ديال الاضافات. بغيتو ديري فيه الزبدة ديروا فيه الزيت ماشي مشكل، انا كندير فيه نقيطه ديال الزيت شوية فقط، كنخليه يذوب بطبيعة الحال على نار متوسطه. وهنا عندي الكوك. الكوك بطبيعة الحال من الافضل انه يكون غليظ، الا كان غليظ راه كيعطي الشكل زوين في دوك الكريات. هنا ورق المطبخ كنحطو باش اي كره دوزتها في الشكلاط كنحطها تما حتى كتنشف على خاطرها. بطبيعة الحال بالنسبة للشكل ما كيهمش، انا كنخليهم واخا كيجيو هكا déformés واحد شوية معليش. كيف ما كتشوفوا الشكلاط هنا غليظ لحقاش ما ضفتلوش بزاف ديال الزيت باش ماشي غليظ، ثقيل باش حتى ديك الكره كتلبس بالشكلاط وكتبقى فوقها واحد الطبقة اللي هي مهمة ديال الشكلاط، باش حتى المذاق ديال المكسرات اللي ما كيعجبهمش ما يردوش ليه البال. كنخلط، كندير شوية ديال الشوكولا، كنعاود نحطهم في الكوك وكندورهم وكنحطهم فوق الورق ديال الطبخ. بالنسبة للنص كندوزو في الكوك، كيجي المذاق ديالهم زوين بالكوك، ولكن كنخليه واحد شوية بلا كوك باش هكا اللي بغاة بالكوك ياخذو، اللي ما بغاش ما يبقاش عاوتاني كيقول لي لا وما فيها. كنحاول ما امكن انني نرضي جميع الاذواق. هادو اللي كيكونوا بالشوكولا كنحطهم هنايا. بالنسبة للشكلاط انا راه ما كنحيدوش على البوطه نهائيا، حيدته غير فقط باش نصور، كنخليه فوق البوطه هو يا كيدوب وانا خدامه فيه باش ما كيبردش وما كيتقالش، وحتى ال quantité كتقدكم، sinon راه غادي يخصكم ال paquet كاملة. هذا هو الشكل النهائي. البنه ما نقولش لكم كيجيو بنان بلا كثرة الاضافات بلا بيم.